السلام عليكم. اليوم سأحاول تصليح بعض اللوحات الموجودة عندي التي تعطلت معظمها بسبب تجريب كروت الشاشة. وهذه اللوحة يوجد فيها مشكل أن بعض كروت AMD بالضبط تعطي شاشة زرقاء عند تثبيت الدرايفر فيها. وأول شيء اشتبهت فيه أن سبب المشكل هو هذه الشريحة التي تتصل مباشرة مع كارت الشاشة، وهذا الشيء ليس موجود في اللوحات الجديدة. فهذه الشريحة مدموجة في المعالجات الحديثة وليست موجودة بشكل منفصل. فنزعت واحدة من اللوحات القديمة لدي وقمت بالربال لها. وبعد الانتهاء نزعت الشريحة من اللوحة المعطلة، لكن عندما كنت أحاول تنظيفها حدث هذا الإعوجاج داخلها. وحدث هذا الشيء بسبب حرارة الكاوية فقط، ولم أكن أتوقع أن بعض اللوحات يمكن أن تكون ضعيفة بهذا الشكل. وعلى كل حال، حاولت تثبيت الشريحة الجديدة وبعدها جربت اللوحة، لكن للأسف لم تظهر الشاشة، يعني بنسبة كبيرة جدا فقد تضررت بشكل نهائي. فانتقلت لتجربة تصليح لوحة أخرى لدي يوجد فيها مشكل انطفاء مباشرة بعد التشغيل. وأظن سبب هذا المشكل هو أن شريحة الشيبسات انكسرت تحتها كرات اللحام بسبب نزع وإرجاع الكثير من الكروت. فقمت بنفس الخطوات السابقة، حيث نزعت الشريحة وقمت بالربال لها وأعدت تلحيمها. وبعد الانتهاء جربت اللوحة، لكن للأسف لم تشتغل كليا هذه المرة. فلاحظت أن بعض المقاومات منتزعة من مكانها، والشيء السيء أن هذه اللوحة غير معروفة أصلا، لهذا فلا يوجد أي مخططات لها. حاولت تجربة بعض المقاومات لكن بدون فائدة، وكنت سأفقد الأمل، لكن في أحد المحاولات اشتغلت اللوحة وظهرت الصورة بشكل عادي. وأخيرا استطعت أن أنقذ لوحة واحدة من عدد كبير من اللوحات المتعطلة لدي. وبالنسبة لكروت الشاشة، فلدي اليوم كارت ال RX 6600 XT من أكسافاكس، والمشكلة فيه هي انطفاء الحاسوب أثناء الضغط عليه. وأردت أن أظهر هذا الكارت لأن الشخص الذي تكلمت عنه في الفيديو السابق قد عاد، لكن حاول أن يعلق في فيديو قديم كي لا يراه أي شخص. وإن كان أي أحد يعرف ما يقول فليترجم لنا، وأتمنى أن لا يكون يسب فقط. وبالعودة للكارت، فلديه ملصق ضمان ويظهر أنه لم يفتح من قبل، لكن عندما فتحته وجدته أنه لا يحتوي على ثيرمال باد، وأيضا يوجد آثار للعمل عليه مسبقا. فوضعت ثيرمال باد جديد وجربت الكارت فعمل بدون مشاكل. وآخر كارت لدينا اليوم هو ال RX 3600 XT من أكسافاكس كذلك، وقد صلحته من قبل، لكن ظهر فيه مشكل الشاشة السوداء عندما جربته لدي. وقمت باختبار الفيران فظهر خطأ في الشريحة بي، فانتقلت إلى تغييرها تاليا. وبعد الانتهاء قمت باختبار الفيران مرة أخرى، فمر بدون مشاكل. فجربت الكارت أكثر تحت الضغط فظهر كل شيء مستقر فيه، لهذا سيعد هذا الكارت أنه صلح. وفي الأخير، إن أعجبك هذا الفيديو فلا تنسى دعمنا باللايك واشتراك. سلام.